عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بصوا يا جماعه، ده الشعار بتاع شات جي بي تي، الذكاء الاصطناعي. تمام؟ لو احنا بنفضل نكلمه ويرد علينا ونكلمه بندفع له اشتراك كل شهر. ده الشعار بتاع شات جي بي تي. تمام؟ انا كنت طابع منه نسختين، نسخه اهي والنسخه الثانيه اهي. تمام؟ بس انا كانت في نسخه ثانيه طابعها، نسخه ثالثه، عشان كنت افرغها بالشكل دوت. تمام؟ اهو هي عشان ما حدش يقول بس انا مبدل ولا حاجه. هي الرسمه اهي، هو الشعار اهو، بس انا دي مفرغها مش اكتر. تمام؟ اهي. دلوقتي احنا لو جبنا شعار جي بي تي دوت المتفرغ، تمام، اللي هو ده، وعكسناه الناحيه التانيه، شوفوا كده هيبقى معانا ايه. اهو اهو. تمام؟ شايفين معايا؟ ده ايه يا جماعه؟ ده ايه؟ شايفين ده ايه؟ لا استنوا. ده ايه ده؟ ده ايه ده؟ ده مين؟ ده علم مين؟ علم مين؟ علم اسرائيل. علم ايه؟ علم اسرائيل. يعني شات جي بي تي دوت اسرائيلي. ده برنامج اسرائيلي احنا بندفع له فلوس كل شهر، صح؟ بندفع لهم اشتراك كل شهر عشان نستعمل الحاجه بتاعتهم. ده عالم اسرائيل. وصلت الرساله؟ هم موجودين معانا في كل مكان. وصلت؟ شكرا.